تعوا يا أطفال، مين بيشتري؟ مين يشتري؟ عندي حلويات، عندي حلويات. أوه، محل حلويات، خليني أروح أشتري شوي حلويات حلي تمي يا عيني. السلام عليكم عمو. وعليكم السلام. عمو، فيك تحط لي من كل شكل وحدة؟ كل الأنواع بدي عمو. تكرم عينك يا حبيبي، تكرم عينك، عندي من كل الأصناف. يا عيني عم اشتري أكلات هذا الصبي وأنا ما في عندي. وهي خالصة طلبيتك، تفضل يا حبيبي. شقد عمو حقن؟ حقن 15 ليرة حبيبي، الله يرزقك. الحمد لله يا ولاد، بعت اللي ب20 ليرة، ألف حمد وشكر يا رب. أنا بشوفك يا علي، رح رح راقبك وشوف الأكلات اللي رح تحطن. وأنا رح روح على البيت وخلص استريح بعد ما اشتريت الأكلات الطيبة. يم شو طيبين هالأكلات، يا الله شو حلوين هالوردات. رح أخذ وردة لماما، كتير حلوين يا حبايبي. رح أركب البسكليت، رجلي عم بوجعوني، هيك أحسن. أوه الدنيا مطر، ما شاء الله ما شاء الله. رح ألحق وصل على البيت. بحبكن كتير أنا، شاركوني مشواري. Okay رح روح شوفك يا علي، وينك انت؟ تعالوا اشتروا، تعالوا اشتروا حلويات. بدك عمو؟ شو بدك؟ ما معك مصاري وبدك حلويات؟ روح عمو روح، ما بدي أنا دين حدا يا ولاد. أنا كتير زعلان يا ولاد، ما أعطاني أكلات. رح حطن على الطاولة، حسيت حالي تعبان، رح نام لي شوي قبل ما فيق، بس فيق باكلن. وأخيرا شفتك يا علي، ليش حطيت الأكلات؟ رح روح انقض عليهم وأخدن وخلي بطوني الحلوة. يا سلام أخدتن. رح روح على مكان بعيد مشان ما يشوفني علوش. رح روح، ايه ايه، يا سلام الكيس معبى يا شباب، تاكلوا معي كتير طيب. بسم الله الرحمن الرحيم، شو هالحلم اللي شايفه؟ يا لطيف يا لطيف، وين حلوياتي؟ يا لطيف، عم بحلم أنا يا ولاد؟ مين أخذ الحلويات من هون؟ معقول أنا بمنام؟ ما بعرف، رح روح دور عليهم بالمسكليتة، بلكي بلاقيهم. را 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 را. الجو ماطر يا ولاد، رح أسأل مع أبو الحلويات. الجو ماطر يا ولاد. عمو شفت لي ولد سارق كيس حلويات؟ لا والله يا حبيبي ما شفت لك شي أبدا، لو شايف رح أقلك. طب شو رح سوي لأولاد؟ وين رح لاقي حلوياتي؟ معقول يعني عصفور أخدن وراح؟ مو معقول. را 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 را. كأنه شفت الحرامي، شفت الحرامي، كأنه ياي أخذ لي الكيس. تعال هون، تعال هون جود، جود عم قلك تعال هون، تعال هون جود، أنا شفتك، لا تهرب جود، جود وين تخبيت؟ هون ما حدا رح يشوفني يا ولاد، رح روح كمان عنده خطر، ضيعني علي. بدي عليك يا علي، شو عم تشوفني؟ أنا لمحته بالحشيش، أنا متأكد لمحته بالحشيش. يا الله ما في شي هون، ما في شي. رح انزل شوف كمان هنيك، رح انزل دور الجنينة كلها لحتى لاقي المجرم. قولي بلش يقترب مني علي، بلش رح يمسكني. ما رح اسكت عن حقي، رح اخذ حلوياتي. اللهم صل على النبي، شو هالخضار، شي بيشرح القلب يا ولاد. شفته واخيرا، شفته. هات كيس حلوياتي، هات انا اشتريته. لك اعطيني اياه، لك اعطيني اياه يا شرير، يا شرير. عمو عمو امسك لي اياه. مسكته مسكته حبيبي، مسكته لهالشرير. هيك بنكون خلصنا يا ولاد الفيديو، لا تنسوا تحطوا like واشتراك و subscribe، بنحبكن كتير. Bye bye.